حبة سحر، حبة معجزة هتنزل معاكي كتل من الدهون، هتخلي جسمك رشيق من اول استعمال باذن الله. من اول 3 ايام بالظبط هتنزل معاكي كل دهون البطن العنيدة اللي ما بتنزلش. حتى لو بقالها سنين وجربنا كل حاجة، عملنا تمارين، عملنا دايت، عملنا كل حاجة ومفيش فايدة، جربي معايا الوصفة دي وباذن الله هتدعي. من اول 3 ايام ان شاء الله هتشوفي نتيجة هتبهرك. تعالوا كده يلا يا بنات نشوف الوصفة بتاعتنا النهاردة عبارة عن ايه وهنجهزها ازاي. كمان عايزه اقول لك لو انت بتصومي او لو انت ان شاء الله هتصومي او شهر رمضان، الناس اللي دايما بتصوم وعايزه وصفه دايما علشان ان شاء الله شهر رمضان كل سنه وانتم طيبين، ان شاء الله هتشوفوا معايا الوصفه ديت هقول لك هتاخدها ازاي. لايكات كتير يا بنات للفيديو ويلا بينا نشوف وصفتنا النهارده. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، ازيكم يا بنات؟ يا رب تكونوا بخير وفي افضل حال. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض وصفه معجزه، وصفه هتنزل معاكي كل الدهون العنيده. عايزه اقول لك كمان ان شاء الله الوصفه ديت الميزه الحلوه اللي فيها ان هي ما بتخليش الدهون تتراكم معاكي مره تانية ابدا. نقول بسم الله ونحط لايك للفيديو ويلا بينا كده نشوف هنحضرها ازاي. اول حاجه كده يا جماعه انا معايا الوصفه بتاعتنا النهارده، ده اسمه اهو، ده الحب هان او الحب هيل اهو، يعني على حسب بقى ما بتسموه في كل بلد او اي دوله بتسميه، بس اللي انا اعرفه ان احنا بنقول عليه هنا في مصر الحبهان او الحب هيل. طبعا هنستخدم منه كام حبه هقول لكم كل حاجه. اول حاجه هنحط دي كده على جنب، وهنجيب كسرولة كده هنحطها على النار، ونبدا ان احنا ناخد من الحبهان او الحب هيل اللي انتوا شايفينه ده هو كام حبه كده، حوالي 5 أو 6 حبات. نقول كام اهو، ده كده 2 4 كده 6 حبات، كويس جدا. ده كده انا هعمل 2 كوبايتين من الميه. فهناخد الحبه بتاعتنا المعجزه دهيت وهفتحها علشان استفاد من الحاجات اللي هي او المكونات اللي موجوده جواها بالشكل ده كده اهو. ده كده اهو هنفسخها كده اهو علشان الحبيبات السمراء اللي جوه ديت ده انا عايزه استفاد منها اهي. على فكره يا جماعه الحبهان او الحبهيل دي مشهور جدا جدا في الدول العربيه او في دول الخليج عامه. دايما الناس كتير بيشربوه على القهوه او بيشربوه على الشاي الاخضر او اي حاجه من الحاجات ديت، لانه هو بيبقى له سحر كويس جدا جدا في نزول الوزن، كمان منطقه البطن او الكرش اللي دايما اي حد بيعاني منه. فعلشان كده بيستعملوه دايما على القهوه او في اي وصفه، دايما بيفضلوا ان هو يحطوا الحبهان او الحبهيل على الوصفات او على اي مشروب لهم يعني عامه. طيب بعد كده المكون التاني معايا الليمون. ده هناخد مقدار ليمونه واحده بس، والليمونه هنستخدمها بقى بقشرها بجلدها بكله، مش هنرمي منها حاجه. طبعا الجلد يا جماعه في ناس كتير دايما بترميه، بس يعني المفروض ما نرموش لان هو يعتبر فيه فوائد كتير جدا اهو. بعد كده هنحط حوالي 2 كوبايتين من الميه، وده طبعا المقدار ده اللي انا محتاجاه. ده كده اول كوبايه، وهناخد كمان كوبايه. طبعا لسه الوصفه بتاعتي ما خلصتش، لسه مكون واحد هنحطه، والمكون دوت له سحر رهيب جدا جدا في نزول الوزن، وكمان بينزل الميه الزايده الموجوده في جسمنا. في ناس كتير بتبقى الميه بتبقى محبوسه في جسمها وبتفكر بقى ان هي وزنها زايد او يعني عندها سمنه مفرطه او الكلام ده كلته، بس في الحقيقه هي بتبقى ميه محبوسه في الجسم. طب الميه المحبوسه اللي في جسمنا ديت او السموم الموجوده في جسمنا دي هننزلها ازاي؟ هقول لكم هننزلها ازاي. طبعا ده يا جماعه ده الكزبره، الكزبره الخضراء اهيت. ده طبعا بتبقى لها سحر يعني رهيب جدا في نزول الوزن، وكمان الميه اللي بتبقى محبوسه في جسمنا. ده كده اهو. هنبدا دلوقتي بقى ان احنا نغطوهم كويس جدا ونحطهم على النار، وهقول لكم بعد كده هنعمل ايه. وصفه جباره كويسه جدا جدا. تابعوا معايا الفيديو للاخر لان في مكون ان شاء الله هنحطه
بعد كده وهقول لكم هنعمل ايه. نسيبها كده على النار لمده 10 دقايق على النار هاديه خالص، وبعد كده هنرجع لكم تاني. وده كده يا جماعه الوصفه جهزت معايا زي ما انتم شايفين. بس المهم اللي انا عايزه اقوله لكم ان انتوا تغطوا عليه لغايه ما البخار اللي انتم شايفينه دوت ينتهي معاكي تماما، لغايه ما تبقى دافيه كده، لان ان شاء الله هنشربها دافيه. تمام. بس علشان انهي معاكم الفيديو بقى انا جبتها لكم وهي يعني سخنه شويه. طب هنعمل ايه دلوقتي بقى؟ هقول لكم هنعمل ايه بالنسبه للناس اللي عايزه تاخدها في شهر رمضان او في الصيام. لو هي صايمه ده ان شاء الله هتاخدها اول كوبايه هتاخدها كده قبل الفطار، يعني قبل ما تفطري هتكوني مجهزه الكوبايه ديت، هتجرحي صيامك عليها. يعني بدل ما تشربي كوبايه عصير لا هتشربي كوبايه زي ديت. الكوبايه التانيه ان شاء الله هتتاخد برده قبل وجبه السحور كده بنص ساعه. تمام. نفرغ كده اول كوبايه معاكم اهو، وهقول لك برده احفظي الكوبايه التانيه في ايه. ده طبعا الشكل واللون بتاعها. ده الكوبايه الاولانيه، ده الكوبايه التانيه ان شاء الله برده يا جماعه هقول لكم احتفظوا بها ازاي، علشان ما حدش يحطها في حاجه بلاستيك ويحطها لي في الثلاجه. لا، البلاستيك اكبر غلط ان انت تعملي فيه اي وصفه. طيب الكوبايه كده جهزت معايا زي ما انتم شايفين بالشكل ده كده. المكون اللي بعد كده، علشان انا عارفه في ناس كتير هتقول انا مش هقدر اشربها كده وهتبقى مره ومش عارفه ايه، بس هي في الحقيقه طعمها كويس جدا، ملهاش مراره ولا اي حاجه. طيب هنعمل ايه؟ ممكن ان انا اخدها كده بمعلقه عسل، عسل نحل ابيض طبيعي زي ما انتم شايفين، واهم حاجه يكون طبيعي ما يكونش فيه سكر. هناخد منه كده نص معلقه صغيره خالص وهندوبها على الكوبايه بتاعتنا. ده بالنسبه للناس اللي هي مش بتحب تشرب الحاجه يكون ايه يعني مش مسكره. تمام. غير كده هقول لك ما تعمليش اي حاجه خالص. اكتر من العسل نص معلقه بس بسيطه كده ماشي. لو قدرت تشربيها وهي بالشكل ده كده اشربيها عادي مفيش مشكله. طيب ده طبعا انا قلت لكم في الصيام هناخدها امتى؟ ناخدها قبل وجبه الفطار، يعني قبل ما نفطر نجرح صيامنا على كوبايه زي ديت تكون دافيه. طبعا هتكون كوبايه صحيه، وفي نفس الوقت وهي نازله هتنزل معاكي كل الدهون، كميه دهون رهيبه جدا اللي موجوده في بطننا في الجوانب او في الارداف. الكوبايه التانيه قلنا طبعا هناخدها برده قبل السحور كده بنص ساعه او بساعه هتبقى كويسه جدا. اما بقى في الايام العاديه ناخدها ازاي؟ هناخدها كده هنقوم من النوم الصبح كده على الريق قبل ما ناكل قبل ما نشرب، هنكون مجهزين الكوبايه ديت وهنشربها قبل وجبه الفطار بنص ساعه على الريق هتبقى كويسه جدا. الكوبايه التانيه هنشربها برده كده قبل وجبه العشاء بساعه هتبقى كويسه قوي. ده في الايام العاديه. تمام. نفس الشيء. طيب الكوبايه التانيه بقى هحتفظ بها ازاي؟ هقول لكم هنحتفظ بها ازاي. اما الكوبايه اللي بقى يا جماعه ان شاء الله هي الكوبايه التانيه اللي انا هاخدها، يعني طبعا انا عامله كوبايتين، هنحتفظ بها في زجاجه زي دي كده ونحطها في التلاجة بعد ما تبرد معايا. عند ما اجي استخدمها هطلعها هدفيها دفء بسيط جدا وبعد كده هشربها. ما ينفعش ان انا احطها في ازازه بلاستيك، لازم يكون ازازه تكون ازاز علشان ما تتفاعلش مع البلاستيك وممكن تبوظ الوصفه معاكي. تمام. اهم حاجه هستخدمها في ازاز. ده كان الفيديو بتاعنا النهارده، وده كانت الكوبايه بتاعتنا النهارده. اتمنى يا رب يكون عجبكم، ولو عجبكم الفيديو وعجبكم الوصفه ما تنسوش تحطوا لايكات كتير للفيديو، ويا ريت كمان تشيروه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.